تطب للبيت، التلفزيون عالي، تباوع للأم حاطه ال headphone بذنها. رقم 4 خالتك تصوبت، تعال عالجها، تعال تعال بسرعة. تباوع للأبو سكران على الفيسبوك. السلام عليكم. وعليكم السلام. حبيبي كرتون مع عصير. ايه. شو سعرها؟ 5000. خليني علي امي. والله واديك. مشكورين حبيبي. عمي وين تبي؟ عمي عمي. روحي اختلي بالغرفة بسرعة بسرعة. ليش؟ المعلم مالك اجانا للبيت وانت اليوم غايبة ما مداومة، عيب لا يشوفك، يلا روحي جوا. انت روح اختلي بسرعة لا يشوفك. ليش ولك؟ لأن انا من غبت قلت لهم ابوي توفي واحتمال جاي يعزيني. هذا واحد غبي راد ينتحر، صعد على آخر طابق، شاف الناس التمت، نزل يشوف شكو. كلنا احنا على هذا الطريق عبود، كلنا احنا على هذا الطريق. صلى على محمد عبود. حياتي راح اقول لك على وجبات الاكلة مالتي الخاصة بي. تدرين حبيبه انا ريوق كاهو قيمر وغدايه قوزي وعشايه تكه ومعلاق. اتغدى قوزي لعنتي وهو يا راح وجمعت اكله لفات فلافل الله وكيله، ومن يجينا بريحة عنبة خايسة. السلام عليكم شباب. لما تردون السلام مو طايق. تردون السلام. حسنتي شو تريدين؟ اروح لاهلي. روحي. طبعا ما تريدني، تريد تخلص مني. ابقي. طبعا تريدني خدامه الك. روحي. طبعا عمود تلعب بذيلك. ابقي. طبعا تريدني خدامه لامك وخواتك. اقول لك هاي ساعتين بعد ما تفوت. احمد راح اروح اشتري، تجي وياي؟ ترى تعبان وما بيه حيل، طلع برا وسد الباب. اقول لك ماما انا حروح اشتري ومن هناك راح امر على صديقاتي. لا يا الكعبة على صديقاتها. ها اختي القالية بالقاف، يلا مش خليني اروح اوصلك. انت مو تقول تعبان وما بيه حيل وقلت لي طلعي برا وسد الباب؟ ها لا كنت الشقة وياك، انت شقة بيناتنا، شقاوات وكذا. يلا يلا امشي، يلا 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 فضل الوقت تمشي. هذا مال خطار مو؟ اي. تحبينه هذا؟ والله دير بالكم. بس اوكي ارجعي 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 ارجعي، والله اذبه والله. لا لا محمد بالقرآن اذبه. يلا لا محمد لا، بروح ابوك داعي امرك. بس صبري صبري. ربي يوفقك. لا محمد لا محمد لا محمد والله العظيم. رجعي رجعي والله شمرة والله شمرة، رجعي بس رجعي رجعي. اي عافية. اي هذا غالي عليك تحبيه؟ القرآن على كل حرف. اشمره؟ لا لا حلفتك حلفتك بكل حرف. اشمره. لا لا ميدو لا حلفتك والله، لا ما يصير، لا لا وجهك. بين علاوي. قديم رامز. ايه رايك في رامز جلال وايه رايك في اللي بيعمله في برامجه؟ والله الصراحة اشوفه فاول يعني لا يسلم لا يسال لا يقدر الصحبة. ولك ظل كسره معينة ابن القندره ابن الزراب زين ابن زين انت عليك يا كلب يا ابن الكلب. يما رايح للقبور السود، تريد تجي وياي؟ يما اعطيني فلوس. ما عندي ولا دينار، مشولي يلا. شاغلني فلوس من يما. ذني فلوس العالم. يما يا عالم. ضاميهن يمي. كل شيء بالبيت ما ظلوا بهاي مشاكلكم، اذا ما اعوف لكم البيت واهج واطلع وما تلقوني بعد. يما باكيد راح اشتري سيارة. وفرحان مو؟ قرة عينك؟ روح شوف اللي ابن خالتك شو اشترى طيارة. امي ذاكي والله شو وقت تصير مثله بس اردعه. عار.